احتفلت روان بن حسين بعيد ميلاد بنتها لونا في جو مليان بهجة، وكالعادة أخفت روان وجه بنتها في الصور والفيديوهات، وتألقت روان بإطلالة ملائكية بفستان من براند الملابس الخاص بيها، ولبست بنتها لونا نفس الفستان، وبكت روان أثناء الحفل وتأثرت بكلمات الأغنية عن بنتها. ما تنسوش الاشتراك علشان تشوفوا أخبار جديدة.